السلام عليكم. معكم استاذ منى شبوه، استاذ اللغه الفرنسيه. كما وعدناكم اليوم راح نوليو بالدوزيام فيديو ان شاء الله. راح نديرو لا سويت تاع لا فيديو اللي درناها من قبل تاع لو كونت روندو. اليوم نشوفوا لو كونت روندو بارتي نيميرو 2 اللي هي اللي راح نحكيو عليها على راح نحكيو فيها على لو ريزومي. دونك لا دوزيام بارتي شفنا في الفيديو اللي فاتت، شفنا لا بروميير بارتي هي لاكروش l'introduction, d'accord. اليوم نشوفوا لو ريزومي. alors باش نخدموا لو ريزومي ديالنا لازم يكون عندنا ان بلان، لازم تكون عندنا منهجيه، لازم على بالنا وين انا رايح، على بالنا واش انا نديرو. على هادشي درت لكم هاد لا بتيت كارت، هادي بتيت كارت مونطال اللي نقدروا نسميوها هكذا باش تخدموا عليها. عندها نهار الباك هاد لا كارت هادي تحطوها في راسكم، هاد الخريطه هادي الذهنيه هادي تحطوها في راسكم وتخدموا بها في الباك، تحطوها في البويون وتخدموا عليها. قبل ما ندير لو ريزومي ديالي في الكونت روندو لازم نحلل النص تاعي هذا، ولازم نمشي بمنهجيه. ولازم يكونوا عندي معلومات هادو لازم نديرهم في الريزومي. اول حاجه اللي نبدا بها كي ندخل في الكونت روندو، اول حاجه اللي نخمم فيها هو لو نومبر دو باراغراف، عدد الفقرات. شحال عندي من باراغراف في التكست؟ 2 3 4 5 6 7. خاطر كل باراغراف راهي كل فقره راهي اون ايدي، راهي فكره، داكور. كي نحدد شحال كاين من باراغراف راح يبانوا لي الافكار، لي زيدي. خلاص عندي 3 باراغراف، تسمى عندي 3 افكار. ومن بعد انا بغيت الافكار سي بون، اني فهمت بلي عندي 3 افكار ولا 4 افكار، جو في لي ريزومي، نروح نلخصهم هاد الافكار. وكي نلخصهم كيفاش نلخصهم؟ جو دوا ريفورمولي. واش معناتها ريفورمولي؟ نعاود ندير اعيد الصياغه، ما نعاودش نكتب لا فراز اللي راهي في الباراغراف نعاود نحطها في التكست. هذا الشيء هذا يقلق بزاف المصحح، يقلق. انا كنت نكوريجي نلقى في الباك نلقى لا ميم فراز في التكست، نتقلق، نتقلق. دو بريفيرونس، ماشي دو بريفيرونس، لازم تعاود تعاود دير الصياغه، تعيد الصياغه تاع الافكار هذوك. صح لازم تغاردي لي مو كلي هذوك اللي بلا بهم ما تقدرش تعاود تجيب الفكره تاعك، مي خلي المصحح يحس بليك سي ان ترافاي بيرسونيل. حتى ولا فيه اخطاء في لا سينتاكس ولا في الفوكابولير ولا ما يهمش، ليسونسيال خليني نحس انا اون كوريكتور بلي راهو ان ترافاي بيرسونيل. ومن بعد نروح اول شيء عدد الفقرات، نجبد الافكار، نلخص هاد الافكار بالصيغه ديالي، لازم تكون عفسه بيرسونيل، داكور. ومن بعد كي نكون في الريزومي ديالي جو دوا سوبريمي، لازم ننزع، لازم نحي كلش، بلوتو نحي كلش، لا لازم نحي لي زيكزامبل، الامثله ما تحققش في الريزومي. راك تخلص في النص هذاك، راك تريزومي فيه، راك تخلص فيه، راك تنقص منه. دونك لازم تنحي لي زيكزامبل وتتفادى التكرار. راك تلقى في النص 2 3 كلمات ولا اون ايدي عاود جبدها الكاتب، ما تعاودهاش، تفادى التكرار وتفادى لي زيكزامبل. هاد الزوج هادو نحيهم، سوبريميهم. ومن بعد هاد لي 4 زيتاب ولا لي 5 زيتاب سون تري امبورطون، مهمين بزاف. راني كملت هاد لي زيتاب، دوكا وين نروح دوكا لي سوبستيتو. لازم كي ندير لو ريزومي ديالي لازم نحط البدائل، لي سوبستيتو. او ليو لي نقعد نعاود لوتور، نبدل كل فراز نحط لها بديل، نحط لها ان سوبستيتو. خطره ندير لوتور، خطره ندير ليكريفان، خطره ندير خطره ندير ليستوريان، اذا كان جورناليست دير جورناليست، خطره ندير لو نون تاع الاسم تاع الكاتب، لو نون لوتور، باش تتفادى التكرار. ومن بعد ما تكتب هاد البدائل لازم تلصق معاهم ان فيرب انترودكتور، لازم تلصق معاهم هاد لي فيرب، راكونت، افيرم، اكسبليك، فينير، ايتترا. كاينين بزاف، نكتبهم ان شاء الله. هاد لي فيرب هادو نكتبهم في لا ديسكريبسيون، داكور، في الوصف تاع لا فيديو حين تلقاوهم. دونك تكتب هاد لي فيرب. لو فيرب بون ديروهم على الانفينيتيف،
raconter, affirmer, expliquer, finir, etc. هكذا اللي كاين. ومن بعد هذيك كي تكمل تروح لي زارتيكولاتور. درت هاد لي زيتاب لصق معاهم دوكا لي زارتيكولاتور. هي نورمالمون يجو هاد لي زارتيكولاتور قبل هاد لي سبستيتيو. داكور. Alors, les articulateurs d'abord, ensuite, puis enfin, etc. En premier lieu, en second lieu, premièrement, deuxièmement, troisièmement, etc. etc. D'accord. Donc, les articulateurs, مهمين بالبزاف. Donc, أنا en tant que مصحح أنا كي كنت نكوريجي في الباك نروح نحوس على لي تيرم كلي، نحوس على دابور ensuite puis علاش خاطر راح تسهل عليا التصحيح. انا نعرف بلي كي دير لي دابور نعرف بلي غادي تلخص لي، غدير لي في التلخيص تاع الفكره الاولى، كي دير لي اونسويت نعرف تسهل عليا في التصحيح وراح نعطيك العلامه تاعك والعلامه اللي تسحقها. هكذا نروح ثاني نحوس على البدائل، على لي سبستيتيو، نلقاك داير لي سبستيتيو ثاني عليهم هادو اليوم علامات تلقط منها 0.25 0.25 تلقى روحك جبت 3 4 في الكونتروندو ديالك. دونك لازم تحط هادو. الثاني نروح نحوس على لي فيرب، نلقى هاد لي فيرب سي بيان. دونك انت راك تطبق في الكونتروندو، راك تطبق في لي كريتير تاع الكونتروندو، خصائص تاع الكونتروندو. نروح ثاني نلقاك بلي راك درت اعاده صياغه، نلقى الستيل تاعك انت ستيل بيرسونيل. معليش راك داير دي فوت، بصح نحس بلي العامل هذا تاعك انت ماشي تاع واحد اخر. داكور تري بيان. الوغ دوكا نشوفوا ضربوها كابتور ديكرون، اكتبوا لخصوا. دونك مهم جدا واش راني ندير دوكا قبل ما نروح ندير لكم ان اكزومبل ولا دو اكزومبل تاع كونتروندو. داكور. الوغ نمحيو السبوره بلاصه هادي كاينه. Alors دوكا راح ندير لكم ان اكزومبل ساهل بزاف تقدروا ديروه كاع. داكور. وكي يكون عندي شويه وقت ثاني راح نزيد ندير لكم دوطخ زيكزومبل. هذا ستاندار كيما الانتروداكسيون، كيما الانتروداكسيون. الوغ نبداو في النص تاعنا. قلنا نديرو لي زارتيكولاتور. هاي نديرو لي زارتيكولاتور دابور. مور لي زارتيكولاتور دايما نديرو فيرغول. دابور واش راني نلخص؟ انا نلخص، قلنا نقسمو النص فقرات. نلخص الفقره الاولى. دابور دون لو بروميير premier تكتبوها انا راني باش نربحو وقت. dans le premier paragraphe, d'abord dans le premier paragraphe, l'auteur parle de l'idée numéro 1. idée numéro 1 غادي يكمل خلاص لخص سي بون. هذا شوف انا واش نحوس، انا نصحح في الباك نحوس على دابور لي زارتيكولاتور. درت لي هنا دون لو بروميير باراغراف. دونك راك خصصت لي بليك راك راح تلخص البروميير باراغراف معناتها الفكره الاولى. ومن بعد درت لي لوتور مليحه هذيك. بارل درت لي لو فيرب سي بون. انا راك بديت تلقط هنا في النقاط 25 0.25 هنايا دوكا راح تتحاسب. دوكا انت احفظ هذه باش تتحاسب غير على هذه، باش تحاسب غير على ليدي كيفاش عاودت درت لها الصياغه ديالها. داكور صح. هذه بروميير ايدي. درنا دابور. واش نديرو دوكا؟ نديرو ensuite يا جماعه لا بونكتواسيون هي امبورطون. دير هنا ان بوان باش نعرف بليك هنا كملت لا فراز ديالك. مور لي زارتيكولاتور دائما تكون عندك اون فيرغول. دونك دير فيرغول. ensuite هنا قلنا دون لو بروميير باراغراف. واش ندير دون لو دوزيام باراغراف. دونك le deuxième paragraphe, dans le deuxième paragraphe, on a donné l'auteur, mais on dit l'auteur de quoi on a l'écrivain, l'écrivain. Je vous un autre
notre verbe, l'écrivain explique idée numéro 2. سهلة بسيطة جدا سهلة بالبزاف. idée numéro 2. إذا كان un témoignage معناتها شهادة، إذا كان في النص شهادة وتكون هذه الشهادة تكون باغ اكزومبل في الدوزيام باراغراف، واش دير بدل لو فيرب برك، دير l'écrivain cite le témoignage تاع فلان. d'accord. صح. dans le deuxième paragraphe l'écrivain explique. alors supposons que حنايا عندنا 3 ولا 4 paragraphes. صح. ومن بعد واش نديرو؟ درنا d'abord, ensuite, puis virgule, puis il. هاي بدلنا هنا في الاول درنا l'auteur، ومن بعد هنايا درنا l'écrivain، هنايا درنا il. puis il montre. كاين بزاف لي فيرب هنايا خليهم نكون في لا ديسكريبسيون. il montre، il affirme، il ajoute، كيما تحب. il montre، puis il montre dans le troisième paragraphe. Il affirme dans le troisième paragraphe, il ajoute dans le troisième paragraphe, etc. Idée numéro 3. سهل بزاف كونت روندو. شوف واش راهو بالحمر ما عندها نتوما اللي تزيدوا، الاخر كاع تشدوا فيه مخك. وكاين بليزيور اكزومبل، كاين بالبزاف ماشي غير هذا برك، هذا راه ستوندار. كاين بزاف ستوندار، كاين واحد اخرين ستوندار ثاني ملاح بالبزاف. يكون عندي شويه وقت برك نديرهم لكم ان شاء الله باذن الله. خلاص قلنا عندنا 4 باراغراف، دونك تسمى عندنا 4 افكار. دونك غادي نكمل اونفان. شفتوا هنا درت ان بوان، انا دائما ندير فيرغول مور لارتيكولاتور. اونفان ندير ثاني فيرغول. Enfin, dans le dernier paragraphe, donc هنا درنا l'auteur، درنا l'écrivain، درنا il. donc ندير الاسم تاع الكاتب. d'accord. Mounir Cheboua par exemple. Mounir Cheboua affirme on dit la dernière idée numéro 4. وهذا ما كان. دونك هاي نجي انا منصحك في الباك، انا صح ديجا في الباك كي نجي نصحك نروح ديريكتومون باش ما نعياش كاع مخي، نحوس على لي زارتيكولاتور. اسكو دارهم التلميذ دارهم d'abord، ensuite، puis، enfin. هاي لا بالبزاف مليحه بالبزاف، معناتها ما راحش يعيني كي راح نصحك. ومن بعد نشوف لا بونكتواسيون تاني، اسكو كاين ماجوسكول فيرغول لي بوان، تما راه وضح لي هنايا ولو ريزومي تاع شاك باراغراف. ما نشرح نعيا في التصحيح. ومن بعد ذلك عندي لي زارتيكولاتور، عندي لا بونكتواسيون كلش راهو باين. نشوف هنا راهو تلقى لي بروميير باراغراف، هنا تلقى لي دوزيام باراغراف، هنا تلقى لي تروازيام، هنا تلقى لي ديرنيير باراغراف، كلش راهو واضح. ومن بعد هنا دار لي سبستيتو، l'auteur، l'écrivain، il. Enfin, ما كاش ريبيتيسيون لهنايا، فدينا لا ريبيتيسيون، on évite la répétition. ومن بعد عندي لي فيرب parle، explique، affirme، montre، ajoute، cite، etc. هايلا دوكا نجي نحاسبك على لي زيدي كيفاش عاودت درت لهم الصيغه ديالهم، كيفاش لخصتهم، اسكو لخصتهم مليح ولا لا، كاين لي فوت دورتوغراف ما كاش etc. وبهذا الشيء راك راح تضمن علامه كامله في الباك. صحاب اللي عندهم ان بون نيفو ولا ما عندهمش ان بون نيفو، المستوى تاعهم مليح ولا المستوى تاعهم حاضر، ديروا كونت روندو اوبجيكتيف ولا كريتيك، هو اللي راح يخليكم تديروا العلامه الكامله. داكور ليكيب. دونك رانا كملنا اليوم، قعدت لنا اون ديرنيير فيديو اللي راح نديروا فيها لو كونت روندو كريتيك.
هنايا صحاب شعب فلسفه، ادب، شعب فيلو، شعبة تاع سيونس، شعبة تاع جيستيون. هنا تحبسوا، في الفيديو الجايه يتبعوني في الكونت روندو كريتيك لا تروازيام فيديو، يتبعوني ان شاء الله لي لونغ، داكور. السلام عليكم، يعطيكم الصحة، بارطاجيو لا فيديو هذه باش تكون من فائدة. ما تنساوش تابونيو باش يطلع لكم جديد. وهذا ما كان، نوركم صحة فطوركم، والسلام عليكم. وان شاء الله غدوة ان شاء الله باذن الله، وإلا احيانا ربي ندير لكم لا تروازيام بارتي. السلام عليكم، بقاو على خير.